بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله، ومع درس جديد في سلسلة جافا سكريبت. واليوم ان شاء الله غنتكلموا على لي فونكسيون. لي فونكسيون احد اعمدة اللغة ديال جافا سكريبت، ماشي غير جافا سكريبت، بزاف ديال لي لونغاج دو بروغراماسيون. المبدا ديال لي فونكسيون مبدا مهم. شنو هي اون فونكسيون؟ اون فونكسيون هي واحد الكود كيدير واحد الخدمة، وبغيتي ديك الخدمة تعاود دار عدة مرات، كتكتبو في اون فونكسيون وكتبقى دير ما يسمى بلابيل ديك لا فونكسيون. كتعيط لديك لا فونكسيون، كدير ليها لابيل فيما تحتاج ديك الخدمه تعاود تدار. علاش كنستعمل لي فونكسيون؟ قلنا باش ما نبقاوش نعاودو نكتبو واحد الكود كيدير نفس الشيء عده مرات. تخيل عندك واحد الصفحه ديال الكود، مثلا ان بروجي كبير وواحد الصفحه ديال الكود، وفيما تبغي دير ديك الخدمه اللي كيدير هذاك الكود تعاود تكتب نفس الكود. هادشي ماشي عملي. فشنو خصك دير؟ كتحط داك الكود كامل في اون فونكسيون، وفيما تبغي دير ديك الخدمه كدير لابيل ديك لا فونكسيون. اذا الغرض الاساسي ديال لي فونكسيون هو لا ريتيليزاسيون ديال الكود. الكود كيبقى يتستعمل عده مرات. النقطه الاخرى اللي خصنا نعرفوها انه في جافا سكريبت يمكننا نقسموا لي فونكسيون جوج ديال الانواع كبار. لي فونكسيون ناتيف، يعني لي فونكسيون اللي كاينين في جافا سكريبت اصلا وحنا غير كنستعملوهم، كيكتبوهم دوطخ بروغرامور وكتولي داخله في اللغه ديال جافا سكريبت. ففيما كتبغي تستعملها هي كدير ليها لابيل. وحنا ديجا استعملنا شحال وحده منهم فاش كنا درنا لا فونكسيون اليرت، فاش كنا كنبغيو نافيشيو واحد لا بواط دو ديالوج، فكندير اليرت وهنايا كنكتب الميساج اللي بغيتو يتافيش. هنا الميساج هاد اليرت هادي لا سيت اون فونكسيون ناتيف، يعني فونكسيون داخله في اللغه ديال جافا سكريبت. الفونكسيون اخرى اللي كنا كنستعملو هي لا فونكسيون لوغ، فاش كنا كنديرو كونسول بوين لوغ. هاد لوغ هادي سي اون فونكسيون ناتيف ديال جافا سكريبت، الا بغيتي تستعملها غير كدير ليها لابيل. النوع الثاني ديال لي فونكسيون هما لي فونكسيون اللي كنكتبوهم حنا الا بغينا واحد الخدمه سبيسيفيك، ما كايناش اون فونكسيون في اللغه كديرها وبغيتي انت ديرها، انت كتكري لا فونكسيون ودير لها لابيل فيما تحتاج دير ديك الخدمه. اذا قلنا كاين جوج الانواع. النوع الناتيف هو بحال اليرت وهاد لوغ كندير لهم غير لابيل، والنوع اللي كنكرييه انا الا بغيت واحد الخدمه خاصه ما كايناش اون فونكسيون كديرها في لغه جافا سكريبت. ودابا بارك علينا نقوط البلا بلا وندوزو نتعلمو كيفاش نكريو اون فونكسيون في جافا سكريبت. alors السانتاكس هو هذا، كندير لو مو كلي فانكشن ما فونكسيون بارونتيز، نحل لاكولاد وهنا كود ا فير. هذا هو السانتاكس ديال لي فونكسيون في جافا سكريبت. هنا كتستعمل هذا لو مو كلي فانكشن، فكتقول جافا سكريبت راني باغي نكريي اون فونكسيون. ما فونكسيون هذا لو نون ديال لا فونكسيون، بحال دابا ديك اليرت و لوغ، انت اللي كتعطي هنا لو نون اللي بغيتي تسمي به لا فونكسيون ديالك. هاد لي دو بارونتيز تابعينا، هاد لي دو بارونتيز ضروريين. الا ما درتيش دو بارونتيز راه في جافا سكريبت ما غتفهمش بان راه كتهضر على اون فونكسيون. كتحل لاكولاد، كتسد لاكولاد، ووسط من لي دو زاكولاد كدير الخدمه اللي بغيتيها دار فيما نعيط على هاد لا فونكسيون. دابا غندير اون فونكسيون سامبل كتافيشي بونجور فلان في لا كونسول. فغنجي هنايا ونسمي لا فونكسيون ديالي ساليي. وشنو الكود اللي بغيتو يدار؟ انني بغيت نافيشي شي حاجه في لا كونسول، فغندير كونسول بوين لوغ وداخل مثلا افيشي مبدئيا فوزي. دونك هنا كرييت لا فونكسيون دابا، ولكن الا اونغيستريت ما غيبان ليا بهذا في لا كونسول. علاش؟ حيت كرييتي لا فونكسيون ولكن مازال ما درتيش ليها لابيل. فغنجي هنايا لتحت وندير لابيل لا فونكسيون. باش ندير لابيل كنكتب لو نون ديالها ونتبعو بلي دو بارونتيز. خدم بروغرام لاحظتو فوزي، قلنا بغيت ندير بونجور فوزي، فغندير هنا بونجور فوزي اونغيستري صاي. اذا فيما ندير لابيل هاد لا فونكسيون سالوي غي افيشي لي هاد الميساج هذا. اذا حنا درنا اون فونكسيون سامبل كتافيشي ان ميساج دو سالوتاسيون في لا كونسول. الا عاودت درت ليها لابيل اون دوزيام فوا، الا كوبيت هادي ونجي هنا درت واحد 4 ديال المرات اونغيستري، فلاحظتو فيما كندير لها لابيل كيزيكزيكوتا الكود اللي كاين وسط لا فونكسيون سالوي. اذا دابا ما نحتاجش نبقى نعاود هاد لو كود هذا، صايي دير لابيل غير لا فونكسيون. انا مزيان.
الملاحظه الاخرى لاحظوا قلنا لوغ سي اون فونكسيون لاحظتوا هما لي بارونتيز ديالها ولكن لاحظوا لي بارونتيز ديالها ما خاوينش هاد المره فيهم ما يسمى بان بارامتر اذا هاد لا فونكسيون لوغ كتسمى اون فونكسيون افيك ان بارامتر هاد لا فونكسيون ساليو اللي كرينا حنا هنايا ما درناش فيها ان بارامتر فكتسمى اون فونكسيون سون بارامتر اذا كاينه اون فونكسيون افيك بارامتر وكاينه اون فونكسيون سون بارامتر لا فونكسيون لوغ اذا ما درتي وسط منها والو انا ما غادير لك حتى خدمه الا اونغيستري دابا انا ما غادير لي حتى خدمه هذا فونكسيون واخا ندير لابيل لا ميثود ساليو ها نتوما لاحظوا انا غندير ساليو وما غير افيشي ليا والو علاش لان هذا فونكسيون لوغ الا ما حطيتي ليها حتى بارامتر هنا ما غادير لك حتى خدمه الا رجعت هنايا بونجور فلان اونغيستري بونجور فلان جا ايوا دابا بغينا هذا فونكسيون ساليو هذه نرجعوها اون فونكسيون افيك ان بارامتر فغنجي هنايا ونعطيها ان بارامتر نسميه نون ونجي هنايا وندير بونجور ونكونكاتيني مع لو نون لا كونكاتيناسيون ديجا تكلمنا عليها في واحد الفيديو سابق غير كنلصق هذا مع هذا عرفتوا بونجور وكنلصق مع لا فاريابل نون هنا البارامتر هنا سي اون فاريابل مزيان ايوا فاش نجي ندير لابيل لا فونكسيون ساليو دابا هنا خصني نعطيها هاد لو بارامتر اونتر بارونتيز فلا جيت هنايا ودرت فلان وانغيستريت بونجور فلان الا عاودت كوبيت هاد لابيل هذا ودرت بونجور فلان بونجور فلان بونجور فلان عرفتوا اذا لا فونكسيون ساليو هنا ولات اون فونكسيون افيك ان بارامتر اللي دوزتو ليها اونتر لي بارونتيز وفي ما ندير لابيل ليها نعطيه داك لو بارامتر اللي بغيتو يتيكزيكوتا عليه الكود دابا غنحيد عليا هادشي وغنكري اون فونكسيون كدير لا سوم اونتر دو فالور فغنجي ندير هنايا اديسيوني وغنعطيه هنا كوم بارامتر دو فالور لا فالور الاولى n1 فيرغول لا فالور الثانيه n2 لو نومبر 1 اي لو نومبر 2 واش بغيتي تافيشا ليا في لا كونسول لا سوم ديالهم فغندير n1 بلس n2 وندير لابيل دابا لا فونكسيون فغنجي هنايا وندير اديسيوني ونعطيه لي دو فالور اللي بغيت نجمعهم مثلا بغيت نجمع 2 مع 3 enregistrer 5 عرفتوا اذا راه دار لي لا سوم ديال n1 بلس n2 اللي دخلت ليه كوم دي بارامتر اللي هما 2 و 3 هنا اذا 2 كيمثل n1 و 3 كيمثل n2 جمعهم وافيشاهم ليا في لا كونسول بهاد لا لين هادي دابا فيما نبغي نجمع جوج ديال لي فالور يكفيني انني ندير لابيل لهاد لا ميثود اديسيوني شحال ما بغيت من مره ونبدل هنايا لي فالور بغيت 20 زائد 30 بغيت 10 زائد 15 بغيت 7 زائد 8 اونغيستري فهو دار لي لي صوم كاملين وافيشاهم ليا في لا كونسول مزيان اذا بقى واحد النقطه اخيره ولكن قبل ما ندوز ليها بخلاصه شنو تعلمنا حتى الساعه تعلمنا السانتاكس ديال اون فونكسيون كنستعمل لو مو كلي فانكشن لو نون ديال لا فونكسيون ديالي لي دو بارونتيز حل لاكولاد سد لاكولاد وسط من لاكولاد دير الكود اللي بغيتيه يتيكزيكوتا في ما ندير لابيل لا فونكسيون ولا بغيتي دير لابيل اون فونكسيون كتكتب لو نون ديالها لي بارونتيز بوين فيرغول فكيطلع داك الكود اللي كاين لداخل وتعلمنا بان كاينه اون فونكسيون سون بارامتر بحال لا فونكسيون ساليو اللي كنت مكريه في الاول و اون فونكسيون افيك ان بارامتر بحال لا فونكسيون ساليو اللي كتاخذ ان نون هنا وبحال لا فونكسيون اديسيوني اللي كتاخذ هنا جوج ديال لي بارامتر اذا هادشي تعلمنا حتى واحد الساعه المساله الاخيره اللي غنتعلموا هي استعمال ديال واحد لو مو كلي ريتيرن فتصوروا معايا لو ما كنتش باغي هاد لا صوم هادي تافيشا باغي ندير لا صوم ولكن باغي ندير بها شي خدمه اخرى انا في الكود ديالي ما بغيتهاش تافيشا فهنا كنستعمل ما يسمى بلو مو كلي ريتيرن فكنجي ندير ريتيرن n1 بلس n2 بوين فيرغول ما بغيتوش دابا يتافيشا اذا لاحظتوا ما تافيشا ليا والو هنايا هاد لا فونكسيون اديسيوني اش كدير كتجمع ليا n1 بلس n2 وكتخزنو دابا هنا هادي دابا راه كاينه اون فالور هنايا اديسيوني 2 و 3 راه لا فالور 5 كاينه هنايا باش تبان لكم غنجي هنايا ونكري اون فاريابل فغندير var ونسميها somme ايغال ومن بعد الا بغيت نافيشي اشنو كاين في لا somme بامكاني نجي ندير console بوين log ونافيشي هنايا somme فإلا انغيستريت غيافيشي ليا لا درت بوين فيرغول داخل
بوان فيرغول ب 20 اونغيستري فافيشا ليا 5. الا ما بغيتيش تافيشها ما تافيشهاش، افيشيتها غير باش يبان لكم الريزولطا راه كاين هنايا. اما انت كنتي باغي دير بها شي خدمه اخرى في الكود ديالك غتكمل الكود ديالك. اذا استعملت لو مو كلي ريتيرن فكنقول لا فونكسيون ديري واحد الخدمه ورجعي لي اون فالور، غير كترجع لي ديك لا فالور لا فونكسيون كتحبس صافي. اذا اون فوا نشوف ريتيرن صافي لا فونكسيون راه حبسات. الا جيت مثلا هنايا ودرت console.log مثلا نتوما لاحظوا console.log وبغيت نافيشي مثلا هنا شي تخربيقه ماشي مشكل اونغيستري، لاحظتوا هذا الكود ما تيكزيكوتاش. علاش؟ راه حنا درنا لابيل لا فونكسيون اديسيوني. وعلاش هذا الكود ما تيكزيكوتاش؟ لان لا فونكسيون غير كتشوف ريتيرن صافي كتسد، اي حاجه درتيها من موراها راه ما غتافيشاش. الا هزيت دابا هاد الكود هذا كونترول اكس وحطيته تحت من هذا وانغيستريت، لاحظتوا دار ليا هاد لا لين هادي وعاد دار لابيل لو ريتيرن ورجع ليا 5 اللي خزنتها في لا فاريابل سوم وافيشيتها من بعد 5. وهادو ديالاش هادو ديال 3 هادو، يعني واخا ما رجع ليا حتى شي حاجه ولكن راه دار ليا هاد لا لين. لاحظوا الا حيدت هاد 3 لين هادو وانغيستريت فدار الكود ديال هاد لا لين هادي ها هو هنا، جمع ليا ان 1 مع ان 2 اللي هو 2 مع 3 فعطاتو 5، شد ديك 5 خزنها في لا فاريابل سوم وافيشا ليا 5 هنايا. اذا ريتيرن ما دير حتى شي حاجه من تحت منها في ان فونكسيون لان داك ما غيتيكزيكوتاش. لا فونكسيون غير كتشوف ريتيرن كترجع ديك القيمه وكتسد. جمع معايا راسك اسيدي صافي هذا شي ريتيرن يعني ساليتي الخدمه بيا ما دير حتى شي حاجه من موراها. اذا الخلاصه المسائل اللي خصكم تكونوا شادينها، الا ما ضربتش شي مساله من هادو اللي غنقول دابا رجع شوف لابارتي في الفيديو باش تضبطها. المساله الاولى هي السانتاكس ديال لا فونكسيون وهي فانكشن لو نون د لا فونكسيون لي بارونتيز لا كولاد الكود اللي بغيتي يتيكزيكوتا سد لا كولاد. الا كانت فونكسيون افيك ان بارامتر فخصك تزيد هنا لي بارامتر، هادشي اللي كيتزاد. شنو الفائده من لي فونكسيون؟ الفائده من لي فونكسيون هي لا ريتيليزاسيون ديال الكود. واحد الكود بغيتي يتيكزيكوتا بليزيور فوا فيما غتبغي تستعمل داك الكود غدير لابيل لا فونكسيون اللي كاين فيها داك الكود هذا. ففيما بغيت نستعمل هاد اديسيوني هادي في وسط الصفحه ديالي غنجي ندير لابيل لا فونكسيون اديسيوني ونخدم بالخدمه اللي كاينه وسط منها. المساله الثالثه انه كاينين دي فونكسيون ناتيف ودي فونكسيون حنا كنكريوهم. لي فونكسيون ناتيف هما اللي داخلين في اللغه ديال جافا سكريبت كريوهم دي بروغرامور ولاو من لو كور ديال جافا سكريبت. ولي فونكسيون اللي كتكريهم انت بغيتي دير واحد الخدمه فكتكري اون فونكسيون كدير بها ديك الخدمه ودير لها لابيل فوق ما بغيتي. المساله المواليه انه كاينين دي فونكسيون افيك بارامتر ودي فونكسيون سون بارامتر. لي فونكسيون سون بارامتر ما كدير هنا وسط لي بارونتيز حتى شي حاجه. لي فونكسيون افيك بارامتر كدير هنا لي بارامتر اللي غتخدم بهم لا فونكسيون ديالك. المساله الاخيره هي لو مو كلي ريتيرن. الا بغيتي لا فونكسيون دير واحد الخدمه وترجع لك واحد القيمه فكدير ريتيرن وشنو بغيتيها ترجع لك ريتيرن لا سوم ريتيرن ترو. شي مرات مثلا بغيتي لا فونكسيون ترجع لك غير ترو الا كانت شي حاجه متحققه او ترجع لك فولس الا كانت شي حاجه ما متحققاش. اذا ريتيرن كترجع لك واحد لا فالور وانت دير بديك لا فالور الخدمه اللي بغيتي دير. اذا كنتمنى الشرح يكون واضح ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.